السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. مولاي جئتك لتأذن لي بالقتال، فلقد ضاق صدري وسئمت الحياة، وأريد أن آخذ بثاري من هؤلاء الأعداء. مولاي لا طاقة لي على البقاء في الخيمة، وأنا أرى إخوتي مضرجين بإيمانهم، وأراك وحيدا بلا ناصر ولا معين. سيدي صراخ الأطفال آلمني، وحيرة النساء آذتني. مولاي يا أبا عبد الله، فإن لم تأذن لي بالقتال فأذن لي بالصغار. فدتك نفسي يا مولاي، فدتك نفسي يا مولاي.